غياب ديال الفنان ثاني. ما انا ماشي تا الجنازة انا باش نجي، هو الغياب كندويو على مني باقي في الحياة، خاصك تسول في المرض ديالو، نسولو ولو غير هاتفيا. انا اغلبية الناس ما كانوش كيسولوا عليا، وكنجي وكذاك وانا الوحيدة نتحدى اي فنان واي فنانة يقول، ولو انني كنكون مريضه وكنجي نحضر الزيارات، كنحضر سميتو، ولو كنقول ها بقدامي كنحضر، ولكن ولو على قد الحال، ماشي تنقول الانسان تنمشي عنده ونجيب ليه ولا هذا. لله ما اعطى ولله ما اخذ. اللي بغيت نقول الله يرحمك يا ابا العزيز الاستاذي اللي كنت كنقشب انا وياك، اللي كيقول لي كلك شعبه. كان واحد الجو، كان انا والسي عبد القادر مطعف العوني في الربيب، كنا كنتصوف مع السي سعيد الناصري، كنا كنضحكوا، كانت واحد الاجواء جميلة. كيف قالت نعيمه بوحماله صديقتي والروح الله يجدد على الرحمات، بكي عليا وانا حي، اما لما تقالت تسول فيا. تحية لكم.